عليكم اختي رجاء، كيف صبحتي؟ كيف صبحوا وليداتك ومول دارك؟ الله يطول لك في العمر اختي، والله يخليك صحتك، والله يثبت لكم الاعمال. وديك المراة مسكينه اللي صغتنا هاد الكرتونه، الله يكثر خيرها والله يخليها صحتها ويصلح لوليداتها. ها هي تبارك الله جات، تبارك الله السخره غزاله، الصلاة على النبي. الله يثبت لكم الاعمال اختي، عليه يخطي لكم صحة. والله هذا الطحين، طحين هذا الطحين وهذا الصابون ديال القشوع، هذه الشعرية تبارك الله، هذه العدس، هذا الحميص تبارك الله. الله غير هذا الزيت حتى هو الزيت ولا بحال اللي كنشريو الذهب، الله يحفظ هنايا. هذه تبارك الله مطيشه، راه نحرحرو ان شاء الله تبارك الله. شو السكر الصلاة على النبي ولا اتاي جلس محمد. ولا شكرا خالتو. ها هو السكر جوج البكيه تبارك الله. هذه الزبدة، هذا تبارك الله التمر، والله الا هذا هو اللي كيعجبني، هذا اللي كنا فتشنا عليه ناديه والله. هذاك التمر اللي قاصح، داك اللي قاصح الصلاة على النبي، والله الا غزال، والله الا الله يرحم لك الوالدين. هذا هو التمر اللي كيحمقني، هذا جاتني على قلبي والله الا تبارك الله. ها هي، ها هي اختي رجاء، ها هي اختي ميزو ميزو، ها هي. شكرا بزاف، كنشكركم، الله يرحم والديكم، الله يكثر خيركم. يا والله هاد سميرة قلنا شكرا، قلنا bisous، مل قلنا bisous، أوبا خالتو، قلنا أوبا، قلنا خالتو محمد علي، قلنا خالتو كليت التمرة، قلنا bisous، قلنا bisous، قلنا باش نديك معايا نجيب عن هو كيعاد مورا هنايا، هو جا لي هنا وباسها، جا مورا الكاميرا. والله الا حلبت هنا ولات عندنا الكارطه صغيرة ب4 دراهم وشي هذا عيا اخر. الصلاة على النبي، الله يرحمكم الوالدين، الله يثبت لكم الاعمال. هذا الصابون، الصابون ديال القشع باش نخسلوها، جبتونا حتى باش نخسلو حتى القشع، والله الا مخيرة. هنا قطع لكم الصنعة، هيدا بقى تعاودوها لي مرة. هذه شكاره يا اخرى، هذا واقيلا داك الزرع، واقيلا الله اعلم. الحبيب كل موني ما نعرف واش نصرف تبارك الله. مزيون والله الا، والله الا الصلاة على النبي، الله يرحم لك الوالدين. وهي الصخيره ديالنا محمد علي عمل أبان خالته، الله يرحم لك الوالدين، الله يثبت لكم الاعمال. تدخل عليكم هاد العواشر مبروكه مسعوده. وميزو ميزو مسكينه الله يسهل عليها، الكرتونه كانت ثقيلة بحال الرصاص مسكينه، لا هي ولا الجوزية لا مسكينه ولا وليداتها، الله يعشر الخطوات ديالها. وانتينا اختي رجاء الله يعطيك صحيحتك، والله يصلح لك وليداتك، والله يقبل منك ان شاء الله يا ربي، تجبرهم في ديك الدار ونتلاقاو في الجنة ان شاء الله. المهم ومرة اخرى ملي تعيطنا الراجل يجي يخطبني قول له يجيب يقوي يدو جوج من الحاجة. وكان عنده 60 ماشي كبير على 60، لا كون زايد فوق 60 صاحبتي البسانه. غيكون ديك الساعة ما عرفتش يقابلك ولا انت الناس قابلو. شوف الراجل عمرو مدردك، انت كتدعيني، انت خصك عمرك تدبر لي راجل، الراجل تهنى ملي انت وراجلك مضبوطين معايا. والله الا الدراهم طاير عليهم، ما كاين اللي يسطر، ما كاين اللي يلقى، ما كاين اللي يجيب لي حتى حاجة باش نتيم، تجيب لي معاني شاب عاد تبرد لا قلب على ربعتي لي الراجل. تبقى تقول له ما كاين اللي يسطيل، ما كاين اللي يردهما، عاد الحبيب ديالي ما كاين اللي يسطيل شحال بحالك. والله يرحم الوالدين، الله يثبت لكم الاعمال، وشكرا بزاف بزاف، والله الله يرحم والديكم. اي والله. ايوا نتمناو تكونوا على خير وبخير، وهاد السخيره ناكلوها بالصحة، وانتم الله يثبت لكم الاعمال، والله يرحم لكم الوالدين. الله الا راه ما نعجنوا، راه ما نحرحروا، راه ما نشربوا في الحلباني، ها الزيوت تبارك الله، نعملوا الرغايف، والله الا الشعرية. الله يعطيكم الخير اخوتي، الله يثبت لكم الاعمال، شكرا بزاف. وهاد القفيفه ديال اختي حنان في البادية، وكنتمنى لها الصحة والعافية، والله يرزقها من حيث لا تحتسب. هذه القفيفه ديالها صورت لي الفيديو بلا صوت. عليكم كيفتينا لاباس، كلشي لاباس، وعشركم مبروكه. المرضية الشريفة الحبيبة ديالي، الله يرزقك التيسير، الله يسهل عليك ما صعب. ها الكرتونه ديالك وصلتنا عندنا بتطوان. السلام عليكم اختي رجاء، كيف بقيتي؟ لاباس عليك؟ المهم اختي ها هي الامانة اللي كنت وعدتك بها بانني غادي نساعد بها ديك السيدة اللي الاخ ديالها مريض. نتمنى اختي نكون وفيت بالوعد ديالي، وشكرا لكم، الله يجازيكم بخير، الله يوقف معاكم. رجاء كي دايرة؟ لاباس عليك انت وليداتك اختي؟ وهذاك السيد اللي فرحني وانت اللي فرحتيني، نتوما بجوج بكم فرحتونا وفرحتوا بزاف الناس. الله يجزيكم بخير والله يجعلها لك في الميزان المقبول عند الله. انت اختي هي التقيديه تقديتها ديال رمضان، يلاه جا دابا راجلي مسكين مشى جابها ليا. وهي اختي السكر كما كتشوفي، السكر هنايا، الطون، الزبده، الطحين اختي العزيزة. والله يفرحكم يا ربي في الجنة، الله يجعل ربي هذاك السيد يفرحو ويفرح وليدو ويفرح جميع المسلمين يا ربي. درهم شاط ليا غنشري بها دجيجه تاني. والله يفرحكم اختي في الجنة ان شاء الله، الله يزيدكم خير في خير، الله يزيدكم اختي خير في خير. وكاع الناس اللي فرحتوهم راه ربي غيفرحكم انت وهاد الناس اللي كتفرحوا اختي. وهاد السيد الله يشافي ليه وليدو والله يزيدو رزق في رزق يا ربي. السلام عليكم اختي رجاء، لاباس عليك؟ بخير؟ كي صبحتي؟ كي صبحوا وليداتك؟ نتمنى اختي تكوني مزيانه. اختي رجاء، ديك البركة اللي صيفط لي داك السيد البارح، ها انت اختي راني مشيت تقديت، شريت 25 كيلو ديال الطحين، شريت باكية ديال الزبدة، 6 يترو ديال الحليب. هنا اختي خديت السكر والعطريه، العطريه اختي، الملحة، هنا اختي العدس، الشعرية، مطيشه، هنا اختي مطيشه د الحك عيشه وكنور، هذا اختي اوني، هذه اختي بطاطا والبصله، جافيل، 5 يترو ديال الزيت والتيد. كنشكرك بزاف اختي رجاء، الله يجعل ربي يحن عليكم ويعطيكم ما كتمناو، الله يجعل ربي يفرحوا بوليدو داك السيد ويخلي له ميمتو ويعطيه ما كيتمنى في حياته يا ربي. الله يجعلها صدقه مقبولة. كنتمنى لك كل خير اختي رجاء، كنشكرك بزاف، كنشكرك بزاف. كلمات شكرها قليله بالنسبة لك، شكرا بزاف. وكنشكر داك السيد حتى هو بزاف مسكين، الله يجعل ربي يحن عليه ويعطيه ما كيتمنى. كيف ما فرحنا في هاد العواشر، بغيت الله عمره ما يخيب ان شاء الله يا ربي، الله يجعلها صدقه مقبولة. كنشكركم بزاف وعواشركم مبروكه. شكرا اختي رجاء.